لسه الكولر يعني برجلك لك النهارده ليجا تورين ده النهارده في المزيج وان ده كواليفيكيشن ان نيكس طبعا الا اننا قدرنا النهارده نحسم الفوز النهارده خير اما في همدن اوسلتس gewonnen das ist nicht einfach. Ja, es war ein sehr schwieriges Spiel. Waren natürlich jetzt auch wieder andere Temperaturen, als wir das gewöhnt waren. كان ماتش صعب جدا وخصوصا مع درجة الحرارة العالية اللي احنا مش متعودين عليها والرطوبة العالية جدا. Und Gegner war stark. المنافس كمان كان قوي. Probleme gehabt, natürlich. سبب لنا متاعب ومشاكل. Hier zu spielen, der Rasen ist viel zu hoch. كمان صعب جدا ان احنا نلعب كورتنا على ملعب زي ده. النجيلة عالية جدا، الملعب صعب جدا. وانا اتعلمت درس جديد، هي دي افريقيا ولازم الواحد يتعامل مع كل الظروف. الشوط الاولاني كان عندنا مشاكل اكتر، لكن بين الشوطين اتكلمت مع اللعيبه بشكل واضح ان احنا لازم ندوس على نفسنا اكتر من كده، لازم يكون عندنا اراده اكتر من كده، لازم يكون عندنا رغبه اكتر من كده، وان كل واحد لازم في عقله ان هو يدوس على نفسه اكتر، ان احنا لازم نكسب النهارده ونطلع بثلاث نقط باي شكل. فاللعيبه نزلت الشوط الثاني بصراحه عملوا اللي انا كنت عايزه، واحنا جايين هدفنا نفوز بس. Das Tor war dann auch sehr schön rausgeschüttet mit Schehet, der einen riesen Sprint gemacht hat, sich durchgesetzt hat. وعملنا شوط تاني كان كويس جدا، الجون التاني الجون اللي احنا جبناه الجون الاولاني كان مكافأة لينا على مجهودنا الكبير، حسين عمل سبرنت عظيم جدا، الضغط اللي احنا بنتكلم دايما عنه وقدرنا ان احنا نجيب جون حلو جدا. شفنا النهارده مشاكل بعض لعيبة زي وسام أبو علي، وشفنا برضه كريم ميدفيلد في نص الملعب. Wie wir sehen neue Spieler dann jetzt auf dem Platz wie Wissam und West und Nedved. Wie sehen Sie die Leistung von den beiden? Ja, Nedved hat für mich ein sehr gutes Spiel gezeigt. Nedved بالنسبة لي عمل ماتش كبير جدا. ناقصه بس شوية ريتم ومشاركة. جاله طبعا كرامبات، جاله شد خفيف عشان خاطر طبعا مع المجهود الكبير اللي بذله وبقاله كتير ما بيلعبش، كان بيكسب كل التحامات، كان عنده حضور في منطقه نص الملعب، مسيطر عليها تماما، عمل ماتش كويس قوي. وسام ده اول ماتش ليه رسمي مع النادي، جري كتير جدا، بيضغط كويس قوي من قدام زي ما انا عايز، وفي الوقت القصير اللي لعب فيه كان متهيألي ظهر بشكل كويس قوي. اخيرا مستر الكورة نجح، يعني زي ما قال في المؤتمر صاحبي ان مهمته ان انا اجهز لعيبه نفسيا بجانب التجهيز البدني Wie Sie dann in der Pressekonferenz jetzt gesagt haben, haben Sie Ihre Aufgabe erfüllt, nämlich dann die Spieler vorzubereiten, dann psychisch und mental, plus natürlich fußballerisch. Genau. Mabruk, Mabruk der Al-Awiya.